السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في شين ام دنيا. اليوم غادي ندير معكم لي ميني طاختوليت اللي كتلاحظوا قدامكم. هي كيجيو رائعين بالتفاح. يا سلام يا سلام يا سلام، ما عليكم الا تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش نتعرفوا على الطريقه والمكونات اللي كيجيو اكثر من رائعين. يا سلام يا سلام، ما تشبعوش توجدوا في اخر لحظه الا جا عندكم الضياف. نتمنى يلقوا الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش باللايك والتعليق ديالكم. يلا بسم الله على بركه الله نبداو. شفتوا كي كيجيو معسلين. السلام عليكم البنات، اليوم غنديرو بحال واحد طاختوليت تاع البوم. عندنا هنايا لي بوم كتنقيو على هذا الشكل هذا، حيدوا ليه لابو وغادي نقسموهم بحال هذا الشكل هكا. وعندي هنايا لاباط فيتي جاهزه ديال المكازات، وعندي العسل، وعندي شويه تاع القرفه، وعندي شويه تاع السنيده. نبداو على بركه الله. انا غادي نقي ساهلين هادو بلا ما ديروها طاختو بوم كبيره. هادو غادي نديروهم فرديا وحده وحده صغارين كيجيو من 4 ما يكون. وقلت لي مالا نتقاسمهم معكم، ما حدني فكرتهم غادي نديرهم. قلت راه بحال هكا كتقسموهم وكتجيبوا بحال هذا ديال باش تنزلوا العجين ولا شي حاجه لا كريم شونتي. كنقطعوه بحال هكا بحال هكا وعاد كديروهم طرونش. كتجيبوا هذا غنجيبو هذاك تاع لا شونتي تنديروه في الوسط باش يحيد لكم. انا عندي هاد التفاح راه هشيش هشيش شتي، وكتبقى لكم هاد. الا عندكم شي واحد كبير على حسب الدائره غادي يحيد لكم هاد بحال هكا. شفتوا؟ المهم غادي تحيدوا دوك العظيمات اللي في الوسط ديالهم باش نكونوا واضحين. حيدوا ليهم الا عندكم هذا وما عندكمش حيدوه بالموس ولا حيدوه كما عجبكم نتوما. المهم كيجينا على هذا الشكل هكا. شفتوا؟ ودابا كناخذوا المول ديالنا كنديروه دوائر. كتاخذوهم على هذا الشكل هكا دوائر بهذا المول هذا. كديروا هنايا شويه العسل، كتفرشوا واحد البابي كويسون، ديروا شويه العسل هكا. كديروا شويه التفاح ديالكم هكا، كديروا عليه شويه تاع قرفه ولا بغيتو الفاني ديروا الفاني. شويه تاع السكر باش يتعسل مزيان حتى من الفوق هكا. عاوتاني نديرو ماكاني والسكر، ديروا لاكانيل السكر. وعاد من بعد غنجيب لاباط ديالي وغنديرها ونجيبو شويه السكر نكملوا هذا الشيء كله هكا. وكتاخدي لاباط ديالك كديريها فوق هذه، كتحطي عليها في الجوانب مزيان باش تشد لينا داك التفاح باش ملي غادي يطيب يبقى لاصق فيها التفاح بهذه الطريقه هذه هكا. شتي باش يولي بحال هكا. شتيهم كديروا التفاح لتحت باش كيتعسل لينا داك التفاح، وغادي تحمروا لينا من الفوق ومن التحت. ونتلاقى بكم ان شاء الله في الشكل النهائي ديالو. كما كتلاحظوا شفتوهم كيجيو واحد المريضه. يا سلام يا سلام. وكنديروا ليه الشوكه بحال هكا، نقبوهم هكا شكرا فوقشيط وندخلوهم الفران على 180 درجه لتحت والفوق. ونتلاقى بكم ان شاء الله في الشكل النهائي ديالهم. هانتوما كما كتلاحظوا من بعد ما خرجتهم ضروري تهزوهم بشي حاجه، لانني هزيتهم هكا وكتقلبوهم لانه مع العسل عندكم تحرقوا في يديكم ولا شي حاجه. المهم معلومه نقولها لكم لان العسل كنعرفوا كيلصق على اليدين. ودابا كناخذ شويه تاع اما اللوز ايفيلي نعطيك. ودابا غادي ناخذ السكر كلاصي وكنديروا عليهم هكا كنزينوهم من الفوق واحد الزينه خفيفه مي فريمون خفيفه.
وكيجيو رائعين غزالين غزالين غزالين. هانتوما شفتوهم، يا سلام يا سلام. هادو توجدوهم في رمشة العين، انا هادو ديما كنصايبهم، كيعجبوا البنات بزاف بزاف التفاح وداكشي. واليوم قلت والله حتى نشاركهم معكم، عما حيت عمري شاركتهم معكم لانهم ساهلين. كتكون لاباط فيتي موجوده والتفاح موجود، هذا هو الوقت ديالو، وكيخرجوا على هذا الشكل راقيين وغزالين وبنانين. ما نقولش لكم بلا ما ديروا لا كريم شونتيي ولا لا كريم باتيسري ولا لا حتى شي حاجه غير هكا تيجيو. يا سلام يا سلام. هانتوما شوفوا كيجيو مقرمشين غزالين. ما نقولش لكم على التقرميشه. نتوما الا عندكم هذاك الطابع ما عندكمش دائري، بغيتو ديروه مستطيلين ديروهم، بغيتو ديروهم مربعين ديروهم. المهم انا عجبوني بهذا اللي داير هكا، كيعطي واحد المنيطير راقي وزويون. هي من الشوفه كتقولي يا سلام يا سلام. شوف شتي كي دايرين محمرين من التحت. يا سلام يا سلام يا سلام. ومعسلين مع داك التفاح اللي درنا، راه تعسل، راه رجع، راه داب مع العسل. راه دابا مع الضوء عندي انا، الضوء هنايا كيعطيني على سميتو داكشي اش كيبان لكم شويه الظلام في الكاميرا. نتمنى يروق الاعجاب ديالكم وتجربوهم، وما تنساونيش باللايك والتعاليق ديالكم. وكنقول لكم شكرا على المتابعه. الا بغيتو ديروا السكر كلاصي ديروه، ما بغيتوش ما كتبغوش الحلاوه بزاف بلا ما ديروا. المهم غير هو السكر كلاصي كيعطينا واحد المنيطير وواحد الشكيكل هكا. نتوما كيبان لينا داك، كيكسر لينا داك اللون ديال لاباط باش كيعطينا المنيطير بيض بحال لانيج بحال الثلج. يلا نقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله والى وصفه اخرى.